عادي عادي يا ماخذ طريقك، هذا طريقك. انت منيح؟ روح عم شوف لما سكت فيي، لما تركت العالم صرتوا تحكوا فيي. كنت استنى جواب اه ولا لا. حرام على الوقت، كل الوقت بفكر فيك، بس اسا خلاص قري فيك. ما سكتش فيي لما تركت العالم صرتوا تحكوا فيي. كنت استنى عطيتك زمان، انت خدعتني فات الاوان. طلعت تكرهني كبشتك على التمام، فيش امان. كنت اعز انسان اسا خلاص منظرك بعرفوش. اعز انسان تتغير علي، يلي اللي كنت صاحب سألتك جواب واحد طلعت جبان. انت بتعرفني اكتر اشي بكره الانسان الجبان. خسارة ولك رفعت لي الحرارة. عدوي صورة ولا تخاف مني، ليش شو عملت؟ اتوظفت بالشرطة؟ لا انت عن جد طلعت منياك جاسوس. شانس ما حكيت لك اسرار بعد ولاي، ولك بسرعة بعت اسرعت. ولك مثلي مثلك الصحاب زي الوردة. كنت نفسي اشوف الخلاك ما تجاوبني، بدي اعرف مصاري اهرتك. ولك بشاركك اشي بسيط، اسألني وانا بعطيك. بلاش حركات الحسد زي النسوان، انا مش متضايق منك كون عارف، انا بس زعلت على تضييعة الوقت. ولك لما تثق فيي، لما تركت العالم صرتوا تحكوا فيي. كنت استنى منك جواب اه ولا لا. حرام على الوقت، الكل الوقت بفكر فيك، بس اسا خلاص قري فيك. لما تثق فيي، لما تركت العالم صرتوا تحكوا فيي. كنت استناك اعطيتك زمان، انت خدعتني خلاص فات الاوان. طلعت تكرهني كبشتك على التمام، ما فيش امان. كنت اعز انسان اسا خلاص منظرك بعرفوش. اعز الناس تتغير علي، يلي كنت صاحب سألتك جواب وطلعت جبان. انت بتعرفني اكتر اشي بكرهه الانسان الجبان. سارة ولا خلاص رفعت لي الحرارة. عدوي صرت ولا تخاف مني، ولك ليه شو عملت؟ خلاص كبشتك منيح، فتحت لك ايدي، بس انت جبان. يكون عارف مثل الصحاب فيش. اخدت طريقك ببساطة. طيب ان شاء الله اشوفك تنجح، بدي اشوف كيف. يكون عارف مش متضايق منك، بس زعلت على تضييعة الوقت واللي حكيت معاك. روح خد طريقك، انا مش زعلان منك، بس بتطلبش مني تاني المساعدة. روح تطلبش مرة تاني مني المساعدة، اوعك بتخانق معاك، اوعك. قلت لك تعال معاي، ليه ما ثقتش فيي؟ لما تركت العالم صرتوا تحكوا فيي. كنت استنى جواب منك ولا لا، بس حرام على الوقت ولا كل الوقت بفكر فيك، بس اسا خلاص ولك روح قري فيك. لما تثق فيي.